صاحبة أشهر أغنية بالعالم، Hello It's Me، أديل، والبعض يصح لها عديلة. هاي اللي ظاهرة بالصورة هي مطربة بريطانية، عندها أغنية شهيرة جدا اسمها Hello It's Me. لو صوتي حلو كان يعني، بس صوتي ما يساعد. المهم، هاي المطربة اشتهرت من خلال هاي الأغنية، لكن هي من فترة طويلة تغني بس ما حد يعرفها. قلت شهرتها نوعا ما بعد هاي الأغنية اللي نزلتها قبل سنوات، فحبت ترجع للواجهة من جديد، وقالت: استلهمت أول أغنية لي في تاريخي من حرب أمريكا على العراق أو من غزو العراق. صار التصريح boom، سوى boom، قال اعطيني دم، سوى boom. زين، بعد ما صرحت هذا التصريح تناقلت مواقع التواصل الاجتماعي والصفحات الإخبارية والمواقع كلها الخبر. يابا، عديلة، يصحوا لها عديلة، منين لك هذا الحكي؟ الموضوع مو هنا هسه. اللي فرضا انه هي صح استلهمت اغنيتها الاولى، اللي انا ما سامعها لحد الان، زين، هسه عندي يوتيوب بس ما اقدر اشغلها. لفرضا انه انت استلهمتي اغنيتك الاولى من الحرب، من غزو امريكا الظالم على العراق، يعني انت مطربه وضجتي وانقهرتي، انت مطربه فنانة ما لك علاقة. لا، لعد الباقين شلون؟ باقين وين؟ حنيتي علينا انت والله، تحياتنا لك. انت مطربه عليك، انت مطربه رائعة.